صباح الخير، صباح الياسمين، صباح الفل يا احلى متتبعين. كي صبحتوا مع هذا اليوم الجميل واليوم المشمش؟ هاد الصباح صبحت واحد الجو اللي هو صباح زوين بزاف وصباح رائع، والعطله ديال السنة الامازيغية. قلنا اليوم ان شاء الله ما ندوزوهش في الدار، علاش لا ما نمشيوش نفوجوا. مشينا حنا دابا شادين الطريق المدينة ديال افران. الثلج صراحة الثلج طاح تبارك الله هاد العام ما شاء الله. داكشي اللي كنشوفو داك الثلج اللي شفنا في التلفازه الصراحة اللي كيشوق انك تمشي تزور داك المكان ديال الثلج، والوليدات يلعبوا ويتزحلقوا في الثلج، وواحد النشاط كيكون رائع. كان الصراحة البرد بزاف داك الايام اللي كانت كطيح الثلج، ولكن انا قلت خليه حتى شي نهير يكون مشمش، ما تكونش الثلج كيطيح على حساب الوليدات باش كيلعبوا يمرحوا في الثلج، ما كيديرونجاوش مع البرد ومع ملي كيكون الثلج خصوصا كيطيح كيديرونجاو. كنا العام اللي فات مشينا والثلج كيطيح صراحة ما لعبوش مزيان، ما استمتعوش بزاف. صافي خليتها لهاد اليوم كان مشمش، الشميسه رائعة. ودابا حبابي رحنا شادين الطريق غادي نمشيو للمدينة ديال افران. من بعد افران غادي نزيدو المشليفن ان شاء الله، هو اللي فيه الثلج، جبل هبري. راهم المتتبعين راكم تكونوا كتعرفوه، يعني الحمد لله كل شيء راه من جميع المدن كيجيو كيزوروا هاد المدينة الرائعة والمدينة الساحرة ومدينة خلابة. انا كتعجبني بزاف خصوصا في هاد الوقيته هادي ديال الثلج وفي ايام الربيع ملي كيكون كيطيح الثلج كيبدا كيذوب كيطلق داك الماء ديالو كيوليو الوديان وبحيرات رائعة. ان شاء الله ملي غادي نمشي لشي بحيرة، راهم كاينين بزاف ديال البحيرات في هاد المدينة. غادي نبارطاجي معاكم جميع البحيرات اللي غادي نزورهم باذن الله، كلشي مع المكاتب ان شاء الله. دابا غادي نخليكم مع الطريق وغادي نرجع لكم من بعد ما نوصلوا ان شاء الله. والله الا باش شفتي شوية ما كيوقفوش بنتي هنايا. اول مرة الاخبار تقول شي حاجة بدات الثلج نصور الثلج مصورين هكا والله الا غا هنايا وبقينا بركة علينا. ماشي على ساكن تبارك الله على الدنيا ثلوجات. عندنا فين جينا ديك النوبة هنايا، ياه هنا فين البهايم هنا تصورنا. تزيدوا وهذا السر هذا ما بغاش تبارك الله. شوف شوف هنا، شوف شوف الفوق الفوق صلى عليك رسول الله. انتم اللي شوفوا. دابا بابا كيخليه الصوت ما تقوليش. ودابا ينزل. شوف شوف هنا ديري له هنايا سميتو. الله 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 اللهم صل عليك يا رسول الله. صوري كيطيح وقيله رشيد. صاب صاب كيطيح. وها حنا وصلنا حبابي، حنا وصلنا للمدينة ديال ميشليفن، دزنا على افران، ربما راكم شفتوه في الفيديو من بعد ما كنت كنهضر انا والزوج ديالي وبنيتاتي في السيارة. ما بغيتش الصراحة نحبس الصوت، خليت الفيديو مطلوق. هنايا كما كتشوفوا بقوة الحب ديال الثلج ما جاهمش حتى بارد. البنات ديالي نجلاء ورميساء بداو كيتمتعوا بالثلج، وواحد الجو صراحة زوين، واخا كتشوفوا هكا ثلج والله ما جاهم بارد سبحان الله. مع ملي كتكون ضاربه الشميشه ما كيجيش الجو بارد نهائيا، كيكون الصراحة رائع بزاف. وهنايا من بعد ما الصراحة كرينا لهم واحد ski، لعبوا بهم بزاف، ربما دابا يبانوا لكم في الفيديو. طلعنا لهنايا الفوق فين كيكونوا شجيرات، بداو كياخذوا واحد التصاورات كيتسيلفاو بعضياتهم. الصراحة مرحو، داروا تصاور رائعة و les poses، راكم عارفين البنيتات الوقت ديالهم كيبغيو يمرحوا، كيبغيو يخليو واحد الذكرى زوينة وواحد التصاورات، وكيبارطاجيوهم مع صحاباتهم ومع الاصدقاء ديالهم، وكيبقاو souvenir. هنايا كنا هابطين غادي نمشيو دابا، غادي نمشيو نتغداو. حنا هابطين وحنا كنلقاو رجل الثلج. انتم حبابي، مصوبينو ودايرين له العوينات. رميساء هنايا كتصور معاه، نجلاء كذلك حتى هي تصورات معاه، خديت لهم واحد التصويرات مع رجل الثلج. من بعد غادي تجي صفاء وهناء، ولكن غادي يلقاو نجلاء خسرات لهم رجل الثلج. قلت لهم ماشي مشكل ديروا واحد اخر. هنايا نجلاء حيدت له راسو صافي، وغادي يبداو يزولوه. المهم واحد النهار واحد الجو وواحد هذا اللي غزال الصراحة، والله ما كنا متصورين انه غيكون هاد الكثافة ديال الثلج، حيت سيمانه شي 10 ايام جات الشمس، قلنا راه الثلج غير ما دايب، ولكن الحمد لله لقينا الثلج مازال بواحد الكثافة اللي هي زوينة، والناس ما شاء الله كيلعبوا كيمرحوا من جميع انحاء المدن، كيجيو وكياخذوا تصاورات وكيخليو التذكار ديال الثلج. افران صراحة واحد الجو اللي فيه غزال. هنايا هذا ميشليفن، هو اللي كتبقى فيه الاكثرية الثلج، حيت الجبل كيبقى شاد داك السمك، مع خصوصا ان هذا العام طاح الثلج بزاف، بقى شاد واحد السمك بزاف ديال الثلج، والحمد لله اللهم لك الحمد، ديمها نعمه اللهم لك الحمد. صراحة فرحنا بزاف وفرحوا البنات والحمد لله.